صديقي هذا الذي أحكي عنه من الطراز الخجول جدا. هو أديب موهوب وقد دعته جهة ثقافية مهمة لندوة لتكريمه. كانت هذه أول مرة يظهر فيها في ندوة عامة في قاعة كبرى. اتصلت به في داره فعرفت أنه نزل للصيدلية لشراء سم فئران، ثم عرفت أنه ابتاع كمية كبيرة مريبة من الحبال ويبحث في الأزقة عن شخص يبيعه مسدسا غير مرخص. بصراحة لم أستطع فهم ما يجمع هذه النشاطات جميعا. ربما عنده فأر ينوي أن يسممه، فإن فشل قيده بالحبال وأطلق عليه الرصاص. عندما قابلته صارحني بأنه يفكر جديا في الأنت حار، لأنه لم يحضر أي ندوة من قبل ولا يقدر على الاعتذار ولا يتحمل أن يأتي هؤلاء لمراقبة كل سكنة من سكناته، لكنه خجول جدا. والأنت حار يعني أن يلتف عشرات من رجال المختبر الجنائي حول جثته وتظهر صورته في الصحف وتتداولها منتديات الإنترنت. قلت له إنني كنت أعاني من هذه الأعراض قديما، ثم عرفت كيف أتغلب عليها. العلاج يكمن في عدة نصائح. الخجل ينبع من توهمك لأهمية مبالغ فيها لنفسك. أنت لست مهما كما تعتقد، لست مهما على الإطلاق، وليس هناك شخص متفرغ لمراقبة خلاجاتك وأخطائك. ولو أنك أخرجت سروالا داخليا ووضعته على رأسك فلن يهتم أحد أكثر من 3 دقائق. ثانيا، أنت أفضل من يتكلم عن الموضوع، لأن أحدا لم يقرأ كتاباتك كما قرأتها أنت. لا أحد يذكر ما كتبته ولا يهتم به. حتى لو ارتبكت وتلعثمت سيبدو هذا ضمن غرابة أطوار العباقرة. يجب أن تكره الجمهور مؤقتا أثناء الندوة فقط، وتشعر بغيظ لفكرة أن هؤلاء يقيمونك. من هم كي يفعلوا ذلك؟ لا بأس بقرص من دواء مهدئ اسمه كذا كذا قبل الندوة بربع ساعة. قال لي إن النصائح تبدو جيدة برغم أن بعضها أقرب إلى السباب العلني الذي يعاقب عليه القانون. أنا باختصار أؤكد له أنه لا قيمة له ولا أهمية، وهذا كي أعيد له ثقته بنفسه. أنت نكرة فلا تقلق من شيء. على كل حال هو سيجرب ويخبرني بالنتائج. جاء موعد الندوة ولم أذهب للأسف، لكنه اتصل بي بعدها وكان سعيدا جدا. قال لي إن نصائحي كانت جمة النفع. لم أعرف من قبل أن مواجهة الجماهير أسهل شيء في العالم. الحقيقة أنه لم يكن هنالك جمهور متشكك كي يكرهه. لقد بلغت لا مبالاة الجمهور به درجة رائعة راقت له كثيرا، هي أنه لم يكن هناك جمهور أصلا. كان هناك 3 معظمهم من معارفه، وقد أراحه هذا جدا. ثانيا، معدته استراحت تماما بعد تناول القرص المهدئ الذي وصفته له. معدته؟ هنا عرفت أنه كتب الاسم خطأ فصار دواء لعلاج قرحة المعدة. هكذا نجد أن التجربة لم تكن خاسرة تماما بفضل نصائحي. لقد حضر الندوة وشفي من أعراض قرحة المعدة، وهذا ما يدفعني دفعا إلى التفكير في تأليف كتاب عن فن مخاطبة الجماهير. ألا ترى هذا معي؟